السلام عليكم ورحمة الله الإخوان. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بسم الله نبداو هاد الدروس، التتمة ديال الدروس اللي كنا بدينا ديال الموديول ديال موديول 16 موديول إلكترونيك دو بويسونس. غنديرو ان بغيف رابيل على الفونكسيونمون ديال التيريستور. ديفينيسيون الفونكسيونمون قلنا التيريستور c'est une composante d'électronique de puissance, c'est un composant de semi-conducteur اللي كيشبه bien sûr le transistor. عنده 3 pattes، 3 bornes، واحد لابورن كتسمى لا كاثود، وحده لانود، وحده لا كاشيت. بون لو سامبول ديالو الكترونيك راه عندكم في البوليكوب، سامبول في الشيما واحده، عنده لا كاشيت et puis la cathode مع l'anode. الستركتور ديالو انترن فيه 4 سيمي كوندكتور، يعني 3 جونكسيون PN. بون هنايا عندي لا كاشيت كاينه في هاد لا سيمي كوندكتور تيب بي، هنايا كاين لانود، هنا كاين لا كاثود. بالنسبه للفونكسيونمون ديال بون هنايا كنسميو هادي لانود، هادي كاثود، انود، كاثود، جي كاشيت اولا جيت. بالنسبه للفونكسيونمون غير هنا من خلال السامبول ديال لو تيليسور كيبان بانه عنده نفس السامبول ديال لا ديود، ولكن زايده واحد لاباط. دونك سيت اون ديود كوموندي. لا ديود نورمالمون كدوز اوتوماتيكمون الا كانت بولايزي اون ديريكت، كانت لا طونسيون اللي بين انود كاثود فايته لا طونسيون السوي ديالها يعني 0.6 0.7 فولت. هنا زايده واحد لاباط اخرى لا كاشيت، يعني لو باساج ديال الكورون ماشي غير تكون بولايزي اون ديريكت، خص يكون ان كورون في لا كاشيت. دونك الفونكسيونمون غنشوفوه من خلال واحد لو مونتاج اكسبيريمونطال اللي عندكم، في البوليكوب. عندنا واحد سيركوي ديال لا ماي دو كوموند اللي فيها اون ريزيستانس ار جي، وانا عندي واحد لو تيريستور. دونك تيريستور انود كاثود، عندي هنايا واحد لا لومب هي لا شارج، عندي هنايا واحد لو بوطون اري، وهنايا لا سورس اولا لا طونسيون اللي كتعطي لا ماي دو بويسونس. دونك هادي سي لا طونسيون في جي اللي هي لا طونسيون ديال لا ماي دو كوموند، وعندي لا طونسيون في سي سي هي لا طونسيون ديال لا ماي دو بويسونس. هذا لو بوطون كا بريم، هذا كا. دونك اون فيت هنايا لا ماي دو كوموند اللي كتهم لا ماي دو بويسونس، هنايا باش يدوز الكورون، باش تشعل البوله خاص الكورون يدوز بين لانود والكاثود. هنايا عندي لا بولاريزاسيون، عندي لا طونسيون هذه اللي هي في اكا. هنايا خاصها تكون بولاريزيون ديريكت، يعني البوزيتيف ديال هذا يكون مع لانود والنيجاتيف ديال في سي سي يكون مع الكاثود، يعني تكون الفي اكا بوزيتيف. هذه لا بريمير كونديسيون. بلوس لا كونديسيون الثانيه هي يكون عندي واحد الكورون ديال لاكاشيت. دونك هنايا لاحظتوا هذا البوطون بوسوار راه مفتوح، دونك الكورون ديال لاكاشيت هنا اي جي كاينش، عندي واحد لا طونسيون هنايا كتسمى في جي تي، هي ليكيفالون ديال لا طونسيون في بي او في لي ترانزستور. في بي او بالنسبه للطونسيون كاين في جي تي، يعني بين لا كاشيت و لا كاثود تسمى في جي تي. هي هاد لا طونسيون اللي كاينه هنا هي تقريبا سي لا طونسيون ديال لا جونكسيون بي ان، بحال ديال لا ديود تقريبا 0.6 حتى 1 فولت تقريبا. وعندي هاد لا طونسيون هادي في كا بيان سور غنشوفو ملي كيكون باسون
تقريبا كتكون 1 فولت. ملي كيكون بلوكون كتكون لا طونسيون ديال في سي سي. دونك هنايا عندي لا بروميير كونديسيون، عندي كونتريرمون لو ترانزستور هذا عنده ان فونكسيونمون طور تو غيان. يعني عندي اما التيريستور بلوكي، اما التيريستور باسون. تيريستور بلوكي ها الا كان عندي اي جي ايكال زيرو، اي جي ايكال زيرو، يعني هاد الكورون اي جي ايكال زيرو، عندي ان تيريستور بلوكي. لا لامب est éteinte donc elle هاد لا لامب هادي est égal à زيرو. دونك هنايا هاد لا كونديسيون اي جي ايكال زيرو كتكون عندي الى كا ايكال زيرو، يعني كا هاد البوطون بوسوار هذا ما قصناش يعني مفتوح. الا كان كا ايكال ان عندي اي جي بيان سور ديفيرون دو زيرو، ولكن عندي واحد لا كونديسيون باش هو خص هاد الكورون اي جي يكون سوبيريور ا اون سيغتان فالور كاركتيرستيك ديال هاد لو تيريستور. شاك كل ريفيرونس ديال التيريستور عنده ان اي جي تي ديالو. اي جي تي، هاد اي جي تي سي لو كورون مينيموم دامورساج، كيتسمى لو كورون مينيموم دامورساج، كورون مينيموم دامورساج. دونك الا عندي هاد لا كونديسيون هادي اي جي كبر من اي جي تي، عندي ان كورون اي جي ولكن يكون كبر من هذاك اي جي تي، بيان سور عندي لو تيريستور كاين سكون ابل امورساج، تيريستور امورسي، تيريستور امورسي، يعني اللي قال ان. دونك دابا لامورساج الى نورمالمون عندي لو كورون اي جي، الى طلقت هذا البوطون بوسوار هذا، الى طلقت البوطون بوسوار هذا هنا سكي كاركتيريزي لو تيريستور هو هاد الحاله هادي. نورمالمون الى طلقت البوطون بوسوار غيكون عندي اي جي ايكال زيرو، سي نورمال. ولكن كونتريرمون سكون بو كروار بان لا لامب غتطفى، لو تيريستور كونتينيو دو كوندوير لو كورون، يعني عندي لا ماي باقي خدامه واخا لو كورون اي جي ايكال زيرو، كنقولوا لو تيريستور اي باسون او لا لا لامب ريست allumée. Donc il y a maintien, la lampe reste allumée. كنقولوا كاين لو مانتيان ولكن ا كونديسيون، كاين مانتيان ولكن اشنا هي لا كونديسيون؟ خص هاد الكورون هذا اي ا اللي هو كاين هنا، اي ا اللي هي لا ماي دو بويسونس هو اللي كيدور في هاد لا ماي هادي اي ا، خص يكون supérieur ou égal à un courant, ce qu'on appelle un courant de maintien. Un courant de maintien. Donc هاد IH عاوتاني هاد الكورون دو مانتيان هذا supérieur ou égal à un courant de maintien، هذا courant de maintien. هاد الكورون IH عاوتاني سي اون كاركتيرستيك ديال لو تيريستور، كل ريفيرونس كنلقاو عنده الكورون دو مانتيان ديالو. دونك هاد الكورون دو مانتيان راه كتفرضو لا شارج، يعني ديك لا شارج الا كانت لا شارج لامبيدونس ولا لا ريزيستونس ديالها كبيره بزاف، هذاك لو كورون اي كيكون ضعيف. دونك غير كنطلقوا لو بوطون بوسوار كطفى، ما كيبقاش الكورون كيسيركول سميتو، يعني ما كيكونش المانتيان، غير كنوريكو على البوطون كيدوز الكورون، ولكن غير كنطلقوه ما كيبقاش المانتيان. دونك هنا عندي ديجا لي بريمير le fonctionnement en résumé le fonctionnement du télésor en résumé. عندي le télésor عنده deux fonctionnements، إما bloqué إما passant. إمتى كيكون بلوكي؟ إلا كان عندي إي جي إيكال زيرو، إلا كان عندي إي جي إيكال زيرو. دونك في هاد الحالة هادي إلا عندي إي جي إيكال زيرو هذا كيكون بلوكي، عندي لا طونسيون في كا كتساوي في سي سي، يعني كيولي بحال ان انتيليكتور اوفير هنايا. دونك هاد لا طونسيون هادي كما شفنا في الترانزستور في سي او في الترانزستور، الا كان عندي لو ترانزستور بلوكي كتكون عندي في سي سي. دونك باسون، الا كان عندي باسون يعني اي جي supérieur ou égal à
اي جي تي لو كورون. دونك في اكا هنا كتساوي تقريبا 1 à 2 فولت، دونك ماشي زيرو. الا كان باسون كاين داك هاد لي جونكسيون هادو اللي كاينين في الداخل ديال لي سيمي لي 4 سيمي كونديكتور كيعطيوني اون ريزيستانس، ريزيستانس اللي كدير شي بوتونسيون تقريبا ديال 1 حتى ل 2 فولت. دونك سي بون. دونك هنا كيعطيني هذا ليطاب باسون. لا كونديسيون دو مانتيان، كونديسيون دو مانتيان هنا كونديسيون دو مانتيان خص اي ا يكون سوبيريور ايكال اي اش كورون دو مانتيان. يعني شناهي لا كونديسيون باش الا طلقت لو بوطون بوسوار يبقى الكورون باقي دايز في لا ماي دو بويسونس، خص هداك لو كورون اي ا ديال لا ماي دو بويسونس يكون شناهي لا كونديسيون دو سي سا. دونك باش تو دابور هنايا الا بقى المانتيان باش نطفي هاد البوله هادي خاصني نانولي لو كورون كيما قلنا هنايا بلوكي. باش نانولي لو كورون خصني نوريك على كابريم نانولي لو كورون اولا غير نهبطو على اي اش، ولكن سي بلو فاسيل. احسن حاجه باش نهبطو لو كورون على داك لو كورون دو مانتيان هو نانوليوه، يعني نوريكو على هاد البوطون بوسبور كابريم ونانولي لو كورون اي. دونك لا لامب ايتي تانت.